تاكلش حق اخوتك وخواتك وبناتك، تاكلش، حرام. وللي بفكر انه قاعد بيعلى وجناحاته قاعدة بتنفش رغم انه ظالم، اهل الميراث بدها كله هالشغلة. عجبتني عبارة قريتها بتجنن، ده كله للي طالع له ريش، كل ما عباله ريشه بيطلع بنفش وبفكر انه يعني الله غفلان ولا الله نايم عنه. بقول لك يا حبيبي يا اخوي، قال اسمع محلى الكلام، هي يا اخوان مليح نحفظها عن غيب، مليح تحطها عندك في الحالة في الواتساب، مليح تنشرها، مليح تبثها في كل الدنيا. قال ارتفاع الظالم لا يعني غفلة الله عنه. إذا الظالم ارتفع مش معناها الله غفلان عنه. اسمع حس اللي بعدها، فكلما زاد الارتفاع طيب كان السقوط مرعبا. في أحلى من هيك كلام؟ ارتفع ارتفع بيرتفع بيرتفع، فكر انه الله نايم عنه، ماكل حقوق خواته وبناته واخوته، فكر انه الله قاعد، فكر انه الله غفلان عنه. بقول لك قد ما يرتفع لما يسقط كيف الوجع يبكى، على قدر الارتفاع السقوط بيكون مرعب. عشان هيك ما لازم يفكر الظالم ولو للحظة واحدة، حتى ولا لحظة، انه الله نايم ولا غافل. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون.